شنو؟ هذا هاي ام العربانه. اقول لك حبي بس رايد علاقة. ها؟ علاقة. أو خلصن العلاليك خويا خلصن. شنو خلصنا؟ هاي علاقة حتى لو صغيرونه افتر اشكل بيدي وما اخليه بجيبي. سهلة سهلة، هسه اشوف لك ابو العلالي. لا لا لا، راح ابو العلاليك لا تجيب لي اياه، يلزقون وكذا. لا وهذا. لا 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 لا، ما لا تخاف، لا. يلا. ابو العلاليك. اقول لك هاي. بس شنو؟ انا رايد ان شاء الله بالبضاعه لا. الجاية من جي لك هذا منو هذا؟ يابا والله صاكه. من هي؟ هاي ها. وين هي؟ هاي اللي قبالك. ابو العلاليك. منو؟ ابو العلاليك صاك شنو؟ هذا ابو العلاليك. ها؟ لا، انه بيسميه ابو العلاء. شنو ابو العلاليك؟ على الاقل قول ام العلاء. هاي هاي واحد شكلها صاكه حيل، يعني شلون تبيع علاليك؟ تريد علاقة؟ عيني اكو لحظة، انت تدرين بروحك جاي تبيع علاليك لو ما تدرين؟ ليش يعني انا شكولي شبيع مثلا قواني؟ شو شكل؟ ها لحظة، شنو شكل؟ بابا انت حلوة حلوة، انت حلوة، تدرين بروحك لو ما تدرين؟ ها شبيه هذا؟ انت تريد علاقة؟ اريد علاقة بصراحة، مو هي اريد علاقة. علاقة ويا شكول واحد يسويها علاقة. اقول لكم راح تسودنوني شنو؟ ايش بيها؟ ايش بيها ما شايفه روحها؟ ايش بيها مستقلة بروحها؟ لحظة، هاي مو ترى ايش بيها؟ حلوة ولا مو حلوة؟ لا جابها حلو. شنو ما حلوة؟ هسه هي افتهمنا هي ما تقدر بروحها. انت ولد مثلي، هاي مو حلوة. يابا هذا زهير 24 ساعة هنا. شنو زهر يا راح يسودني بس شنو زهر بابا؟ هاك هاك هاي العلاقة. هاي طلعت صدق تبيع علاليك. تفضل. يلا. حلوة، لو تريد لون ازرق قل لي يا لون تريد، كل الوان عندي. شنو تريده؟ تريد ابو العربانه؟ تريد عربانه؟ لا لا، اريد انت تبقين عوفي ابو العربانه. لا، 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 يلزقون لا. ويوصلني للسيارة. الله بس يخليك يشكي. الله يخليك، يا اريد بنتي، نسترزق فدوى لعينك. يا بالخاطر تجيب اتحمل المغثه مالت ابو العربانه الخاطر. شكرا. رش رش حلوة. تعال. ايش بيك؟ تعال رش رش، تعال حبيبي تعال. حلوة. من هي صغيرة؟ تعال، انا ارزق هي عليك. حلوة، هي حلوة. يلا هذا ابو العربانه. شنو؟ هذا هاي ام العربانه، هاي لا مو ابو العربانه، شو اسمه؟ ام العرب عمي ما تنفع لا ام العربانه ولا ابو العربانه، هاي تدفع عربانه؟ اي بابا هاي صاكه شلون تدفع عربانه؟ ليش؟ يعني شنو ما يعني شنو مثلا ليش مستهين بينا؟ عربانه ندفع. شنو عربانه؟ لا لحظة لحظة لحظة، انت تدرين بروحك حلوة لو ما تدرين؟ حلو شنو؟ انا منو يحكي؟ ما ادري عليه. لا لا لا، راح تسودن انا ما النوب هذا غاثني، هذا سهلنا ما يدرون بروحهن. اوكي انت شلون ما جيت تشوف الحلوة؟ يموتن يموتن. يابا هذا ندلعها نقول راشي. راشي شنو راشي؟ ها كاميرا خفيه. يا كاميرا خفيه لا، لا، اخويا، كاميرا انا غير خفية. نشتغل. يابا ذيعوا ذيعوا ذيعوا، اي ذيعوا، اي هو شو- عادي عادي حتى لو واحد يشتغل. ايش فيك بابا؟ احنا يلا نشتغل عيني. على باب الله، صدق كذا بالتشبيك انت ويانا اليوم. لحظة، انتم صدق يعني انت تبيع؟ اي صدق، احنا صدق نشتغل، ان انا ابيع العلاقة وهي تدفع عربانه، وين المشكلة؟ انزين انتوا وين ساكنين اصلا؟ يعني وين نسكن؟ وين المفروض نسكن؟ وين يعني؟ ساكنين؟ بيا قصر بهذا وين ساكنين؟ ساكنين بخرابه. نعم. خرابه يعني انت شو طموحك كلش زاد فيلا وهاي. يعني خرابه ومستكثرتها. اي خرابه. ما ادري انتم جاي تشوفون روحكم بالمراية؟ لو جاي تشوفون روحكم بالمراية؟ ليش كنا؟ ما اعرف شنو؟ احنا قلت بينا علينا شيء؟ انت؟ انتم حلوات ترى. حلوات. بس لحظة، اذا هن شكولهن مو مال وحده تبيع لاليق ولا وحده تدفع عربانه، شكولهن مال شنو بالله؟ مال بلوجرات، لاني بلوجرات، لاني هاي عندها 12 مليون، هاي عندها 18 مليون. بلوجرات شنو؟ ما اعرف. إنه ما اكيد أعرف. احب بنات حلوات. اي زي اكيد بنات حلوات. اي لا بس انتم احلى منهن وانا متابعهم. اقول لك تعال اصعد خلينا نوصل. لا لا بضميرك. ترى هواي حكيت. انت متابع البلوجرات لو ما متابع؟ متابعهن اي، بس انه شكولهن مو مال بلوجرات يعني. يعني يعني بس شعر هاي على شعر هاي يساوون فد 20 وحده من البلوجرات اللي وحدتهن هاي سناب اليوم ريوقي ب10 ورقات وذني ياكل هالشكل. اصعد اصعد، تعال تعال نوديك امشي. يلا عيني اعطينا اعطينا حسابنا. ناخذك راح اعطيكم حسابكم. مرة بالسوق لو سيارتك. ها؟ مرة والله شوفي بالسوق. يا اختي، هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ شنو؟ هاي حافية طلعت، النوب طلعت حافية، ها راح تسود، اقول لك جيت تشوف ولا انا اشوف ولا ما جيت تشوف؟ اي شنو بيها؟ يا بدي دفعوني ما اعرف اليوم لو انا شارب.